الشعبي إذا صلى وفي ثوبه دم أو جنابة أو لغير القبلة أو تيمم فصلى ثم أدرك الماء في وقته لا يعيد. وبه قال حدثنا عباد قال أخبرني أبي عن شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون أن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد. قال وحدثني أحمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن يوسف عن أبي إسحاق أنه قال حدثني عمرو بن ميمون أن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت وأبو جهل وأصحاب له جلوس، إذ قال بعضهم لبعض أيكم يليق بسلالة بني فلان فيضعهم على ظهر محمد إذا سجد، فانبعث أشقى القوم فجاء به فنظر حتى إذا سجد النبي صلى الله عليه وسلم وضعه على ظهره بين كتفيه وأنا أنظر لا أغني شيئا لو كانت لي منعة. قال فجعلوا يضحكون ويحيل بعضهم على بعض ورسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد لا يرفع رأسه حتى جاءته فاطمة ففرحته عن ظهره فرفع رأسه ثم قال اللهم عليك بخروج قريش 3 مرات فشق ذلك عليهم إذ دعا عليهم. قال وكانوا يرون أن الدعوة في ذلك البلد مستجابة. ثم سمى اللهم عليك بأبي جهل وعليك بعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة وأمية بن خلف وعتبة بن أبي معيط، وعد 7 فلم يحفظه. فوالذي نفسي بيده لقد رأيت الذين عد رسول الله صلى الله عليه وسلم صرعى في القليب